السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى نسمعكم على خير وبخير. هنا عندنا واحد الوصفه ديال واحد الحريشه كيديروها بواحد العشبه كيقولوا لها كحيله. راه كتكون مزروعه في الخلا. هنا بعد ما جبناها ونقينا لها غير الوريقات، كنرميو داك العواد. هادو هما الوريقات ديالها. خلينا الوريقات باش نوريو لكم. والاخرى قطعناها كنقردوها بحال الشكل ديال القزبور والمعدنوس. قردناها بالموس باش غادي نخلطوها مع داك السميده ونصاوبوا بها ان شاء الله الحرشه. هادشي من تراث الطبيعه، ملي خرجنا للطبيعه. من بعد حتى تكملوا الفيديو غتشوفوا الطبيعه، تبارك الله، واحد الطبيعه خلابه غزاله. هنايا عندنا واحد نص كيلو ديال السميده البيضاء. كتجي معاها بنينه، في الصراحه كتجي زوينه وما كتجيش، كتجي خفيفه. نص كيلو السميده. هنا قريصه ديال الملحه. هاد شويه ديال السميده الصفراء غادي نقرصوا به من بعد. غنديروا هنا شويه ديال الملحه. ونسيت ما قلت لكمش، راه ماشي انا اللي كنصوب هاد الحريشه، راه الوالده ديالي هي اللي كتصوبها. كانت كتصوبنا شحال هادي، ودابا راه قلت لها منين جبنا لك حيره نوضي صوبي لنا الحرشه وندير لك الفيديو. كنتمنى يعجبكم. هنايا درنا شويه ديال الخميره معجونه، نص معلقه صغيره د خميره حبيبات، ومعلقه صغيره ديال سنيده، وهذه ساشيه ديال الخماره. وهنايا درنا هاد الكحيله اللي كنا قطعنا من قبل، مغسوله ومنشفه وقطعناها. من بعد ما جينا من الخلا من العروب. العروبيه جات عندنا، ماشي حنا مشينا عندها. تبارك الله، الخير دمولانا جات لعندنا. دابا فيما رديتي راسك تلقاي الخير دمولانا، والربيع والطبيعه والنوار والفول. اللهم لك الحمد، الحمد لله على كل شيء. هنا من بعد ما درنا داك الكحيله غادي نزيدو واحد نص كاس ديال 4 كاس ديال الزيت، زيت المائده، زيت الروميه. كنخلطوها كنبسوها مزيان حتى كتبسس داك، كتدخل داك العناصر في السميده. هنا من بعد ما كنبسوها مزيان، الوالده حشمانه كنقول لها خلطي مزيان بيدك، خلطي. ماشي تهرق شي حاجه وتصوريني هرقتها، خلطي. انا كنصوب داكشي بلدي على حق وطريقه، ماشي ديال التفليه. الجمهور ديالنا قابل علينا. متتبعين ديالنا يقبلوا على هاد الفيديوهات. هنا من بعد ما بسسناه مزيان داك الزويته، درنا لها داك النويويشه باش صورناها معاها باش تشوفوا الكحيله كي دايره. هنا كنجيب واحد الغريف ديال الماء عادي من الروبيني، وكنخلطوها بداك الماء. ما ثقيله ما خفيفه، هي هذيك كنخليوها. برك عليها من الماء. غنجمعوها. يلا الوالده خلطي مزيان بيدك، يلا جمعي. بعد ما جمعناها غادي نجيبو ان شاء الله المقله ديالنا، ننزلوها على في الجنيب على ما تشرب شويه، على ما ندهنوا المقله ونرشوها بالسميده. هاد المقيله ديالنا غندهنوها. هاد المقله هي قديمه من الناس زمان، غندهنوها بالزويته. ومن بعد غادي نرشوها بواحد شويه ديال السميده، السميده الصفراء باش كتعطيها الكولور الصفر، باش كتجي حرشه ما كتجيش كلها بيضه. يلا بارك عليك الوالده. يلا رشي شويه السميده
هنايا نرشو داك شويه السميده. وبصراحه كملوا الفيديو باش تشوفوا اخر ما كاين. الطبيعه تبارك الله الخلابه، وعلى الدنيا شحال غزاله، وتبارك الله الفول. دنيا جنه غزاله، دنيا فنه. الحمد لله على كل شيء. اللي كيجي من عند ربي كله مرحبا به. اللهم لك الحمد. عام زين تبارك الله ان شاء الله، كلشي من الخير. هنا من بعد كنخويو داك الحريشه ديالنا، راهي شربات داك المياه ديالها، ولات هي هذيك، وغنقرصوها في هذه المقله. انا دايره هي العبار د المقله باش كتجي داك الحريشه رقيقه، ما كتجيش غليظه مطبزه، كتجي هي هذيك. نشد لها العبار ديالها ملي كنبغي ندير الحرشه باش كتجي هي هذيك، ما كتجي لا غليظه ولا. واصلا هاد الحريشه ان شاء الله غنرفسوها بالزيت البلديه، غنخليوها هكا، غنفرتلوها ونرفسوها حيت فيها هاد الكحيله خصها ترفس بزويته بلديه. الوالده كتقادها، يلا قادي مزيان. كتغطس يديها في شويه ديال الماء باش ما تلصقلاش السميده في يديها، باش ما تلصقلاش داك العجينه ديال الحرشه في يديها. ها هي بعد ما قرصتها وقادتها، هي رشت عليها داك السميده الصفراء. دابا ان شاء الله نديناها على البوطه طيب. هي كطيب، راه بدات كتطلع. ما نقول لكمش كي كتجي فيها بنينه بزاف. هاد الكحيله كتجي غزاله الصراحه، اللي ما جربهاش يجربها، مذاق فيها واعر. ها هي الحريشه ديالنا من بعد ما وجدات، قلبتها بالرمايه قلبتها في الرمايه وجبتها لها. ها هي دابا غادي ان شاء الله، يا سخونه شتي بخار مازال كيطلع منها. يلا كمدي ديداتك الوليده، كمديهم يسخنوا. هاي دابا تقطعها تفرتلها لنا مزيان، ونرفسوها ان شاء الله بداك الزويته بلديه. جاتها سخونه قالت لي باغيه فيا خدمه، كتقول لي رفسي راه سخونه، رفسيها باغيه فيا خدمه. كتجي فتيت يا غزاله. دابا غنخويو عليها شي كبه الزيت بلديه، هي كتبغي الزويته، زيت العود. ها هي غتعاون بالمعلقه، جاتها سخونه متقدرش تخشي، قالت لي خشي يدي فيها. دابا من بعد ما غنرفسوها ان شاء الله مزيان غير بالعقل حتى ترفس، نديروا واحد البراد داتيره كيتشحر. ايوا وان شاء الله نديروا بها كاسكروط الا كتب الله. احنا جينا من الخلا جيعانين خلا كيجوع، خرج لنا الماكله راه جانا الجوع. ها هي من بعد ما وجدات، كنتمنى تعجبكم. شكرا لكم بزاف. الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. شمس العاشي قد غربت واستعبرت عيني من الفرقة، على الشفق قد سطرت حين غيبت، زاد العاشق شوقا حتى الطيور قد غردت وترنمت ترثي على الورقة. يا شمس العشية أمهل لا تغب بالله رفقا، هيا اجتمع بيا حتى زدتني في القلب شوقا. ترافق عليا إني في الملح قد زدت عشقا، في الوادي المذهب في الوادي المذهب في الوادي المذهب في الوادي المذهب. ووجه الملح مثل الثريا والساق مؤدى
يسقي بالأواني البندقية. صففوا القطع وزيدوا نغنموها العشية. صففوا القطع وزيدوا نغنموها العشية. كلنا كأس في يده يغتنم ساعة هنية. كلنا كأس في يده يغتنم ساعة هنية. يا شمس العشية أمهل لا تغيب بالله رفقا. أنا كلي ملك لكم. أنا كلي ملك لكم. سادتي أنتم لمن أنا عبد اشتريتموه راخصا بلا ثمن. طاني طناي يا لالان يا لالان. هنانا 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 هنانا. يا شمس العشية أمهل لا تغيب بالله رفقا. هيجتي بيا حتى زدتني في القلب شوقا. ترفق عليا إني في الملح قد زدت عشقا. في الوادي المذهب في الوادي المذهب. في الوادي المذهب في الوادي المذهب. ووجه الملح مثل الثريا والساقي مؤدب يسقي بالأواني البندقية. صففوا القطع وزيدوا نغنموها العشية. صففوا القطع وزيدوا نغنموها العشية. والملح قلبي يريد ينشرح بين يدي. والملح قلبي يريد ينشرح بين يدي. يا شمس العشية أمهل لا